نشرتنا متواصلة مشاهدينا، ولكن في شقها الاقتصادي مع عمر. مساء الخير. مساء الخير جيهان. أهلا بكم بالنشرة الاقتصادية، نبدأها بالعناوين. السعودية تحتفظ بمركزها كأكبر مورد للنفط إلى الصين في العالم بصادرات بلغت 1,800,000 برميل يوميا. البرلمان العراقي يتجه إلى فرض ضرائب على بعض السلع في موازنة العام الجاري لسد العجز. السودان يوقع اتفاقية مع الولايات المتحدة لتزويده بنحو 300,000 طن من القمح خلال العام الحالي. أهلا بكم. أظهرت بيانات رسمية ارتفاع واردات الصين النفطية من السعودية بنحو 2% في أول شهرين من العام الجاري لتصل إلى 1,860,000 برميل يوميا، لتحتفظ المملكة بمركزها كأكبر مورد نفطي في العالم إلى الصين. وقالت الجمارك الصينية أن روسيا ثاني أكبر مورد إلى بكين، وصلت وارداتها إلى 1,700,000 برميل يوميا في يناير وفبراير الماضيين، مشيرة إلى أن واردات الصين من النفط الخام من سلطنة عمان ودولة الإمارات قفزت بنحو 30%. قالت وزارة التجارة والصناعة المصرية أنه يتم العمل حاليا على تأسيس شركة بقيمة 600 مليون دولار لدعم الصادرات الوطنية إلى دول القارة الإفريقية. وأوضحت الوزارة أن مصر تستهدف زيادة صادراتها إلى 100 مليار دولار من خلال تنفيذ خطة استراتيجية لفتح المزيد من الأسواق أمام المنتجات المصرية، وبصفة خاصة في دول قارتي أوروبا وإفريقيا، مشيرة إلى أن الحكومة بصدد تنفيذ برنامج جديد لمساندة الصادرات يستهدف تعميق الصناعة الوطنية وتنمية المشروعات الصغيرة إلى جانب مساندة الشحن البري والبحري والجوي للصادرات. قفزت الليرة اللبنانية بنحو 20% خلال يومين فقط بعد بوادر إيجابية بقرب تشكيل حكومة جديدة برئاسة سعد الحريري. وقال متعاملون أن العملة تعافت بقوة ووصلت إلى 11,500 ليرة مقابل الدولار في تعاملات السوق السوداء التي تطغى عليها الفوضى الكاملة في غياب وجود السلطة، بعد أن هوت إلى أدنى مستوى لها في تاريخ لبنان عند 15,500 ليرة. كشفت مسودة موازنة العام الجاري فرض البرلمان العراقي ضرائب جديدة شملت عدة مجالات، أبرزها المشروبات الكحولية والوقود المستورد. وأظهرت وثائق نشرتها وسائل إعلام محلية فرض ضريبة بنحو 100% على التبغ والسجائر، و200% على المشروبات الكحولية، ونحو 15% على الوقود المستورد. وتشير التوقعات إلى أن تكون موازنة العراق في العام الحالي نحو 88 مليار دولار عقب الخفض الأخير الذي أجرته اللجنة المالية. أعلن مجلس الوزراء السوداني أنه تم توقيع اتفاقية تزود بموجبها الولايات المتحدة السودان بنحو 300,000 طن من القمح خلال العام الجاري، بحيث ترتفع الكمية إلى 420,000 طن سنويا للأعوام الثلاث المقبلة. وتبلغ الحاجة السنوية للسودان من القمح نحو 2.5 مليون طن، إذ ينتج منها 1,100,000 طن من إجمالي مساحة مزروعة قدرت ب750,000 فدان. ومن المتوقع أن تصل أول شحنة من القمح الأمريكي إلى السودان في موعد أقصاه بداية شهر يونيو المقبل. تشكل إقامة المؤتمرات والمعارض دورا مهما في التنمية الاقتصادية وزيادة الاستثمارات الأجنبية ودعم الشراكة بين القطاعين العام والخاص. وتعمل سوريا على تشجيع هذه المعارض، خاصة في ظل ما تسعى إليه الحكومة من استقطاب الشركات الأجنبية لإعادة الإعمار. مراسلة مكتب صوت العرب في سوريا صفاء محمد والتقرير التالي.
تعتبر المعارض التخصصية الواجهة والمحرك الأساسي لاقتصاديات معظم الدول، وفي سوريا تسعى العديد من المؤسسات والشركات المحلية إلى العمل جنبا إلى جنب مع الدولة السورية لجذب المستثمرين وتهيئة الفرص الاستثمارية للنهوض بالاقتصاد الوطني، بما ينعكس بشكل إيجابي على الواقع المعيشي للمواطن السوري. تركيزنا مفعل أكثر على المشاركات الخارجية. كثير من دول العالم المستثمرين العالميين اللي دائما في لهم استثمارات سابقة بسوريا أو اللي يطمحوا لاستثمارات جديدة بسوريا بينظروا للجانب الأمني، بأنه هل ترى سوريا بخير، فينا نستثمر، فينا نشتغل، الوضع الاقتصادي بالبلد كيف. كان عندنا نحن من أسبوعين تقريبا ملتقى خاص برجال الأعمال وملتقى الشركات الخدمية، وبهذا الملتقى تم توجيه دعوة لعدد من الشركات الخارجية من خارج سوريا، وطبعا تمت الاستجابة وزارنا وفود رسمية ووفود تجارية واقتصادية من عدة بلدان عربية ودول صديقة. وبعد 10 سنوات من الحرب كان لابد من إبراز الصورة الحقيقية للواقع الاقتصادي والصناعي والمعيشي في البلاد، وهنا تبرز أهمية المؤسسات الاختصاصية من خلال دراستها للسوق واحتياجاته ومتطلباته وتنظيم المؤتمرات والمعارض بما يتناسب والجدوى الاقتصادية منها، بالإضافة إلى العمل على إتاحة الفرصة للمستثمرين العرب والأجانب للتعرف على السوق السورية الواعدة. فنحن من أكثر الناس اللي تأثرنا، نحن من أكثر الناس اللي انضرينا. كثير من الدول ما عاد شاركت بمعارض وفعاليات ونشاطات سورية بسبب العقوبات أو خوفا من العقوبات اللي ممكن تفرض عليها في حال تواجدها بسوريا، بالإضافة لتوقف المعارض لمدة عام كامل خلال عام 2020 وانتقال كل المعارض للعام 2021 بسبب أيضا جائحة كورونا بقرار الفريق الحكومي المختص. فنحن جدا تأثرنا، ونحن كشركات معارض يعني خلينا نسميه عم نشتغل من تحت الرماد، لكن ايدنا بايد الحكومه وبايد كل المتعاونين وبايد كل الشرفاء لنشتغل كل ما بامكاننا ونعمل كل ما بوسعنا للمساهمه برفع الحصار عن الشعب السوري ورفض الاقتصاد السوري والخزينة السورية بكل ما يمكن من القطع الأجنبي الآخر. ورغم الوضع الأمني الاستثنائي الذي مرت به البلاد، إلا أن المعارض لم تتوقف سواء المحلية منها أم الدولية، بل على العكس وجد فيها البعض فرصة لتحريك السوق والتخفيف عن المواطن السوري، بالإضافة إلى محاولات كسر الحصار والعزلة عن سوريا، والذي تشكل العقوبات الأمريكية العقبة الأكبر للوصول إلى الأهداف المرجوة. صفاء محمد، صوت العرب، دمشق. كشفت بيانات صادرة عن بنك أوف أمريكا أن المستثمرين ضخوا مبلغا قياسيا قدره 68 مليار و300 مليون دولار في صناديق الأسهم في الأسبوع الماضي. وضح البنك أن صناديق الأسهم الأمريكية استقطبت وحدها 53 مليار دولار في الوقت الذي واصلت فيه سياسة نقدية فائقة التيسير عززت الإقبال على المخاطرة. في غضون ذلك تمسك مجلس الاحتياطي الفيدرالي بتعهده بالمضي قدما في تجاهل التضخم وإبقاء أسعار الفائدة قرب الصفر حتى عام 2024 على الأقل. رفض مجلس الاحتياطي الفيدرالي الأمريكي تمديد قاعدة حقبة الجائحة، والتي بموجبها تم تخفيف حجم رؤوس الأموال التي يتعين على البنوك الاحتفاظ بها مقابل سندات الخزانة وغيرها من الحيازات، في خطوة قد تزعج بورصة وول ستريت وسوق السندات. وقرر المجلس الفيدرالي في نهاية الأسبوع الماضي الحفاظ على معدلات أسعار الفائدة عند مستوياتها البالغة 0.25%، متعهدا بمواصلة دعم التعافي الاقتصادي والاستمرار في برنامج شراء الأصول لتعزيز أهداف التوظيف والاستقرار الأسعار. قفز سعر عملة بيتكوين بنسبة 106% خلال العام الجاري وسط إقبال متزايد وثقة أبدتها شركات وشخصيات عالمية على سوق العملات الافتراضية. وقفزت القيمة السوقية لعملة بيتكوين إلى تريليون و98 مليون دولار. وترى وكالة بلومبرج أن المتعاملين وجدوا في العملات الافتراضية أداة استثمارات سريعة العائد بعد تراجع أسعار الذهب والدولار منذ الربع الأخير من العام الماضي. ورغم ذلك لا تملك العملات الافتراضية رقما متسلسلا ولا تخضع لسيطرة الحكومات والبنوك المركزية كالعملات التقليدية، بل يتم التعامل بها فقط عبر شبكة الإنترنت.
رفع البنك المركزي الروسي سعر الفائدة الرئيسي للمرة الأولى منذ ديسمبر من عام 2018 في ظل مخاطر تضخمية وجيوسياسية، كما تعهد بزيادتها مرة أخرى في المستقبل. وقرر المركزي رفع سعر الفائدة بمقدار ربع النقطة ليصل إلى 4.15%، مشيرا لأن مخاطر ارتفاع معدل التضخم على المدى القصير مرتبطة بتقلبات أشد في الأسواق العالمية، مدفوعة بالعديد من التطورات الجيوسياسية والتي قد يكون لها تأثير على سعر الصرف خلال الفترة المقبلة. والآن مع بين أسعار العملات المعادن الثمينة والنفط. نهاية النشرة الاقتصادية والعودة إلى النشرة السياسية. إلى اللقاء.